أنا سميتي عمر ترفاس تنقرا في إعدادية جان دارك في الدوزيام اني بي. سميتي مسعودي زينب. عمري 13 سنة وتنقرا في إعدادية جان دارك في المستوى الثاني. اسمي إيناس الهناوي، كنقرا في إعدادية جان دارك في السنة الثانية إعدادي. سميتي عثمان طارق، كنقرا في إعدادية جان دارك في لا دوزيام اني كوليج. ريهام شيخي 13 ans, école Jeanne d'Arc, collège, deuxième année B. أنا سميتي محمد طارق جبريل، كنقرا في إعدادية جان دارك. حنا في هاد العام درنا واحد لي طابلو على بليزيور تيم. باغ اكزومبل انا مون طابلو درتو على لو تيم ديال لا ناتور اللي فيه ان لاك بليزيور بلانت. الوغ باش نسمو دوك لي طابلو درنا برومييرمون على اون نوفيل ماتيير اللي هي سي لا بانتور مورال. هذاك on a utilisé plusieurs techniques. درنا premièrement دمج الالوان qui consiste à une sorte de dégradé entre chaque couleur. Après ça بدينا نديرو في l'estampage باش تبان plus professionnel. من بعد après avoir fini l'estampage عاودنا une couche sur toutes les couleurs اللي درناهم. Après ça jusqu'à la fin on a bien repassé tous les contours avec du feutre noir باش يبان كاع les formes اللي كاينين في le dessin. Alors ça a pris plusieurs jours باش نديرو هاد les dessins. بعد المرات il y a eu des fautes mais قدرنا نصوبوهم. Et à la fin ça fait quelque chose de beau qu'on peut نقدروا نوريهم للناس ونكون فرحانين بداكشي درنا. قمنا بواحد العمل فني اللي تمثل بزاف ديال الالواح الفنيه بلا بانتور مورال اللي كان لو تيم ديالو هو لي زانيمو في لا ناتور في داخل في لا جونغل ولا الفوري. وحنا بثلاثه بينا قمنا بواحد لو طابلو اللي كيمثل واحد لو وازو كي اغريبي اون برانش. La taille ديال لو طابلو كانت environ entre 1m20 و 1m30. في الاول بدينا كنقسمو لو طابلو en différents carreaux. عاد بدينا كنرسمو carreau par carreau. En fait on a déjà قسمنا لو طابلو de la base ديالو قسمناه en différents carreaux. تطلب لينا مجهود وتطلب لينا بزاف ديال المشاكل اللي واجهناها، ولكن الحمد لله في الاخر كان واحد الريزولتا اللي هو كان زوين. استعملنا بزاف ديال التقنيات اللي هما وراتها لينا استاذه ديالنا كديغرادي ومجموعه ديال الالوان اللي زادوا واحد الجمال ديال هذا الطابلو. Dans cette année-là, تعلمنا واحد لي تكنيك اللي وراتهم لينا أستاذة ديال السي دي ديالنا و بلوتو لار بلاستيك، فين قدرنا أننا نديرو دي طابلو ديالنا و بلوتو مستوحيين من دوطخ طابلو اللي كيعبروا على الطبيعة ديال برا ولا ديال المغرب. اون بوغي نعبروا فيهم على الجمالية وعلى الروعة ديال لا ناتور ديالنا كي نو زونتور. شاركت أنا وصحابي حنا خمسة بينا في لوحة فنية. كانت شويه صعيبه حيت هي خدعه بصريه، كلما بعدنا كيبانوا لنا الالوان، ولكن من كنقربوا كنلقاه فرس. اول حاجه بدينا بها هي الرسم ومن بعد التلوين ومن بعد عرفنا ان الوان نختار. واخر حاجه هي العرض ديالهم، عرضنا الاهل ديالنا وكانت يوم ما كيتنساش. Bonjour, je m'appelle Michel Plélan, j'ai la grande chance de diriger l'institution Jeanne d'Arc depuis déjà 6 ans. Alors nous sommes très fiers d'avoir au niveau du collège et au niveau d'autres cycles également de l'école un atelier d'art plastique. Puisque nous pensons que notre responsabilité au niveau de l'école est non seulement l'instruction, l'éducation, mais aussi de développer chez nos élèves la fibre artistique. Et dès le cycle préscolaire, nous avons déjà un atelier choral, également bien sûr des activités d'art plastique qui sont mises en place. Au niveau du primaire également, nous avons une chorale. Nous avons aussi de l'art plastique, du théâtre. Et puis au niveau du collège, enfin, nous avons cette magnifique classe animée par une enseignante qui motive ses élèves et qui propose donc des activités d'art plastique. اسم ديالي عزام هدى، مدرسة في مؤسسة إعدادية جان دارك هنا بالرباط. واليوم سيشرفني أنني نتكلم على التلاميذ ديالي اللي انا بالنسبه لي عندي واحد لا شانس كبيره اللي عندي دي جروب مانيفيك باسكو او ديبي اون ترافاي تنبدا بواحد لو نيفو كومبليتمون
تقريبا لو نيفو زيرو. ما كنتظرش بان التلاميذ تكون عندهم واحد الاكسبيريونس في العمل اللي كنطلب منهم. وفي هذا المجال ديال لي زار بلاستيك ديال الفنون التشكيليه تنحاولوا على ان التلميذ سواء عنده اون اكسبيريونس ولا ما عندوش ما تيهمش، ما تنبداوش بهذا الجانب هذا. ولكن اول حاجه تنبداو بها هي لا تكنيك. فالتلميذ في السنه الاولى اعدادي او السنه سيكون عنده واحد ان بروغرام اللي سيكون بالفعل منقط عليه وسيكونوا اون غري دو كريتير اي تو. ولكن اللي جميل في هذا هو كاملين لا تلاميذ لا انا كنساو النقطه، ولكن كنخدموا بواحد تلقائيه وهما تيعطيو واحد المردوديه واحد الجماليه اللي بحيث انا كنوريهم التقنيه وتنوريهم لي باز الاوليه اللي سيكونوا في السنه الاولى تيكون عندهم ان بروغرام. السنه الثانيه سيولي لا سويت لا اون ابروفوندي ان بو اي بار لا سويت في السنه الثالثه بيان سور سي عاوتاني تيخدموا على مناهج اخرى. ولكن اللي جميل في هذا كامل هما تبارك الله عليهم انا تنوريهم التقنيه وهما تيفوتوا هذاك الشيء اللي وريتهم تيبهرونا كاملين سواء بلوحات او باعمال جماليه اللي اول واحد تيتبهر هو انا على وداش تبارك الله عليهم عندهم واحد الانتيليجنس. سنهضر على التلاميذ ديالي بصفه عامه اللي اون فوا تيكون هذاك لو طرافاي دو جروب كومون دي ا بليزيور اون انتيليجون. من الهوايات ديالي الرسم بيان سور نابورت كي الهوايه ديالو الرسم بيسكو ملي كتكون صغير ضروري كتكون شديتي واحد القلم وبديتي كترسم به دونك ضروري اي بلوتو ملي بديت كنقرا هنايا والفن ديال الرسم ولا عندي محطوط في قلبي سيتي بلوس une partie de ma personnalité. Personnellement, j'adore le dessin. شحال هادي وانا je dessine. Quand j'ai un temps libre, je dessine. Et c'est الموهبة ديالي. Et je vais toujours le faire. انا الهوايه ديالي هو الرسم وكره السله. كيعجبوني كنلعبهم بليزيور فوا بار سيمين. ودائما ملي كيكون عندي ان طون ليبر كنمشي نرسم ولا تندير دي طابلو. الهوايه ديالي هي الرسم حيت on s'inspire ديما من لي بيزاج و لي بيرسوناج durant des siècles باش كنرسموا وكنديروا دي تروك ارتستيك باش نوريهم للناس. انا في الاول كان كيعجبني الرسم، ولكن باش دخلت الاعداديه والاستاذه ديالنا ورات لينا حبات لينا اكثر هاد الميدان ورات لينا بزاف ديال التكنيك وحبات تسولينا، وانا من تما زاد كيعجبني الرسم وفريمون دابا فيما كنرسم كنحس بواحد الشوق وفرح. Donc nous sommes tellement fiers du travail qui est réalisé par nos élèves du collège que nous sommes heureux de vous annoncer qu'ils sont en train de préparer un tableau qui sera offert prochainement en fin du mois de mars à sa sainteté le pape François, puisqu'il viendra prochainement à l'invitation de Sa Majesté Mohamed VI. Et ce tableau a une réelle valeur et une grande importance pour nous, puisqu'il portera sur le thème du dialogue interreligieux. Et donc il viendra vraiment souder le travail et consolider et représenter tout le travail qu'on fait au sein de notre école. Et c'est très important pour nous. Donc on a hâte de le voir terminer ce tableau.